تعالوا نحضر القمر ده في 5 دقايق. يلا بينا نشوف الطريقه ونقول بسم الله. جبت 3 بيضات بدرجه حراره الغرفه، حطيت عليهم رشه من الفانيليا، هضربهم كويس بالمضرب اليدوي. بعد كده هحط عليهم كوبايه من السكر وهقلب حلو. بعد كده هحط نص كوبايه من الزيت، اهم حاجه بقى نوع الزيت يكون حلو معايا. تمام، هضرب كل المكونات دي في بعض. هبدا بقى اللي انا احط عليهم الدقيق، عباره عن كوبايتين دقيق وكيس بيكنج باودر، ولازم اللي انا انخل الدقيق مع البيكنج باودر. بعد كده هحط عليهم كوبايتين من الكاكاو الخام وهقلب حلو. وهنا هحط رشه الملح تدي كده بركه للعجينه. هنا هحط عليها لبن، اخدت كوبايه من اللبن. تمام، بعد كده احتاجت شويه كمان، حطت لها لحد ما قوام العجينه يبقى بالقوام اللي احنا شايفينه ده. بعد كده دهنت الصينيه كده زي ما انتم شايفين، وهحط الخليط بتاع الكيك. بعد كده هدخلها الفرن، وتعالوا بقى نحضر الكريمه والشوكولاته. هحط الكيكه في الفرن تستوي على درجه حراره وسط، وعبال ما الكيكه تستوي هنعمل الكريم شانتيه من غير مضرب بيض. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي ونقول بسم الله. اهم حاجه اللبن عندنا يكون سقعان. بعد كده حطيت عليه سكر وحطيت عليه الكريم شانتيه. دي كريم شانتيه خام. تمام، لو كريم شانتيه عاديه يبقى مش هنحط سكر. هي بقى شويه جبت المضرب السلك ده وقعدت اقلب بيه كده، هي بتاخد وقت شويه وبتوجع الايد شويه صغننين، فهنقلب نقلب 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 ونفضل نقلب فيها كده لحد ما تلاقوها مسكت وبقت بالقوام اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي ده. هو ده كده القوام اللي انا عايزاه. هحطه بقى في التلاجة لحد ما اجي استخدمه. الوقت بقى هنحضر صوص الشوكولاته اللي هنحطه على الكيكه من فوق الوش. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي ونقول بسم الله. هنيجي هنا ان احنا نعمل صوص الشوكولاته. هحط كوبايه من الحليب، حطيت عليها معلقتين كريم شانتيه، وحطيت قطعه من الزبده، حطيتهم على النار يسخنوا جدا لحد ما غلوا. بعد كده حطيت عليها الشوكولاته. المفروض الشوكولاته تكون متقطعه بس عادي اللبن سخن فخلى الشوكولاته انها تسيح خالص. تمام، هنقعد نقلب نقلب لحد ما الشوكولاته تبقى سايحه خالص، تبقى صوص. طبعا الزبده بتديها لمعه حلوه. بصوا الشوكولاته بقت لمعه ازاي وحلوه وسايحه. هنا بقى خلاص هنطلع الكيكه من الفرن، هنسيبها تهدى شويه. بس الصراحه انا سبتها تهدى يعني ايه ربع ساعه كده، وبدات بقى ان انا احط الحاجه عليها، لان احنا الصراحه كان نفسنا ناكل حاجه حلوه قوي. ده هنا السيرب العسل اللي بيتحط على الكنافه بس مخففاه بشويه ميه. تمام، طبعا هنا الكريمه ما بتتفردش بسهوله قوي لان الكيكه كانت سخنه شويه، ما كانتش لسه بردت. فحطيت الكريمه وبعد كده حطيت عليها الشوكولاته. بس بجد كانت بجد جامده من الاخر، يعني طعمها كان حلو قوي، وكمان لما سقعت بقى بقت تحفه اكتر. الطريقه سهله جدا والكيكه سهله قوي، ما اخدتش اي وقت. وما تنسوش لو وصلتوا لهنا تصلوا على النبي وتتابعوني. منوعات ساره جمال.